عسلامة ومرحبا بكم. شنو حوالكم؟ يا رب إن شاء الله تكونوا بألف خير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم حبيت نودكم ب les verrines سهلين وخفاف وبأبسط المكونات تنجموا تعملوهم سهرة رمضان إذا كان جاوكم ضياف فيسع فيسع يحضروا وليكم زادة في السهرية حاجة بنينة وسهلة. تبعونا باش تعرفوا التفاصيل الكل، وإذا كان ما عملتولناش abonner عملونا abonner وحطوا j'aime. ل les verrines نستحقوا بسكوي أي نوع تحبوه، أنا باش نستعمل اليوم ستار، و gaufrette goût chocolat، و crème pâtissière goût chocolat، معاها 500 مليلتر حليب اللي باش نطيب بها ال crème pâtissière، و crème chantilly ركزتها حاضرة توا. وباش نطيب ال crème pâtissière بدبس التمر، تو نولي نهبط لكم فيديو باش نبعد على السكر، يعوض السكر وصحي دبس التمر. وكيف تجيو تستعملوا دبس التمر والا العسل ولا دبس الرمان، اي حاجه معناها تابعه العسل، ماذا بيكم تستعملوا مغرفه لوح باش ما نفقدولوش القيمه الغذائيه نتاعو. وباش نستعمل فواكه مشكله، وانتوما اي فاكهه عندكم حتى بالكاكاويه راهي تجي بنينه. وباش نعمل pépites chocolat معاهم باش نزين بيهم chocolat noir و chocolat blanc. وخذيت حليب حطيت فيه كاكاو هذاك باش نسقي بيه البسكوي. وتوا باش نبداو على بركة الله في تحضير les verrines. اول حاجة باش نبدا بها هي باش نطيب ال crème pâtissière وباش نرحي البسكوي، وبعد نمروا للمرحلة التالية. وتوا كملت حضرت les ingrédients الكل، توا باش نبدا في ال dressage نتاع les verrines. اول حاجة نبدا بها بسم الله هي نحط البسكوي وبعد نحط عليه الحليب اللي بالكاكاو، ونحط شوية فواكه، ونحط طبقة crème pâtissière، ونحطو شوية فواكه. وكل واحد كيفاش يحب يعمل ال dressage نتاعو كيما تحب، ويجي les verrines. ونحطو شوية من ال gaufrette تعطينا القرميشة البنينة في وسط les verrines. توا نحطو طبقة بسكوي، كيف نحطو شوية من حليب، حاولوا ندخلوا الحليب شوية في البسكوي. شوية بعد نحط ونحطو شوية فواكه. ونحطو طبقة من ال gaufrette. ونحطو طبقة من ال crème pâtissière. وراهم بنان برشا، يجيو بأي حاجة يجيو بنان راهم. المهم هكا شوية شخشخوهم شوية باللي عندكم. شوية فواكه. وتوا نحطو طبقة بسكويت. نحاول نضغطو شوية هكا. وتوا نحط لها الفستق، طبقة من الفستق هكا. نضغطو شوية. شوفوا كيفاه التقان. وتوا باش نحط crème chantilly في ال poche à douille وباش نزينها من فوق. حطيت ال crème chantilly في ال poche à douille ونزينوهم بالطريقة دي. ونحطو بيبي شوكولا. نحطو البلون. نرشو هكا شوية فستق. وهكا يكونوا les verrines كملوا. وتوا باش نكمل بقيت الكيسان وبعد نقدمه لكم في طبق التقديم. وهكا يكونوا les verrines كي حضروا ما شاء الله. شوفوا الطبقات وتبارك الله، صدقوني ال quantité اللي قلت لكم عليها المكونات شوفوا ما شاء الله حطت لي بالكدا وسهلين وفي سعيد قدا، وكيما تحبوا تزينوا. ونعرفوا احنا رمضان الكريم ديما عنا هكا حاجات مخبية، ملزوم ما تفرغش الخزينة باللي عندكم ويجوا بنان. شوفوا ما شاء الله، ان شاء الله تكونوا تبعتوا الفيديو للاخر وعجبكم. وتوا ما بقالي كان باش نقول لكم في امان الله وبسلامه.